السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده على قناه مارفل تيم. معكم حمدي عماد، والنهارده ميعادنا مع تحليل الحلقه الثانيه من مسلسل وات اف. ومن غير كلام كتير يلا بينا نبدا. بتبدا الحلقه نفس بدايه فيلم جاردينز اوف ذا جالاكسي على كوكب موراج، ومفروض ان ستار لورد بيتر كويل رايح ياخد القرب من هناك، اللي بنعرف بعد كده ان بيبقى جواه الباور ستون. ولما بتيجي لحظه الكشف عن ستار لورد بنعرف انه مطلعش بيتر كويل لكن طلع تشالا، ومن هنا بتبدا الحكايه الجديده. المهم ان بعد ما بياخد القرب بيحصل زي الفيلم، وبيدخل عليه 3 افراد تابعين لرونان اللي هو كان الفيلن في الفيلم. وبنلاحظ اول تغيير في الاحداث هو ان ستار لورد مشهور جدا في الكون ده مش زي بيتر كويل، وبنعرف كده من خلال ان كوراث في العالم ده عارف ستار لورد ويبقى من المعجبين بتوعه، ده على عكس اللي حصل في الفيلم تماما. وبناخد اول ريفرنس هنا لما كوراث بيقول له شود وي باو، ده نفس اللي قاله بروس بانر في فيلم انفينيتي وور. بعد كده ستار لورد بيقدر ياخد القرب ويخرج، وبيلاقي باقي جيش رونان مستنيه بره، وبيتدخل هنا ياندو. ونفس المشهد ده كان حصل زيه في الفيلم، وفي الحوار اللي بيحصل بينهم تشالا بيقول انهم هيستخدموا اللي جوه القرب ده علشان ينقذوا شعب الكروليانز، ودول ظهروا في الافلام كذا مره قبل كده. وفي ملحوظه كمان هنا، والسفينه بتطلع بنلاحظ ان مكتوب عليها مانديلا، طبعا دي اشاره واضحه جدا للشهير نيلسون مانديلا. بعد كده بنرجع بالزمن لسنة 1988 في دولة واكاندا، وبنشوف حوار بيحصل بين كينج تشاكا وابنه تشالا، وكنا شفنا مشهد زي ده قبل كده بنفس اللبس في فيلم بلاك بانثر. المهم ان الحوار اللي بيدور بينهم ان الابن زهق من العيشة في الفقاعة، ده طبعا لان واكاندا محاطة بفقاعة الكترونية مش بتخلي اي حد يعرف يشوفها او يدخل بسهولة، وعايز يطلع يكتشف العالم الخارجي. واول ما خرج من الفقاعة قابلته سفينة فضائية تابعة للرافجرز واخدوه لياندو، وده اللي كان المفروض يحصل لبيتر كويل. المهم ان تشالا بيقرر انه هيقعد معاهم ويكتشف العالم ويبعد عن واكاندا. بعد كده بنطلع 20 سنة قدام ونوصل لتكملة بعد ما اخدوا القرب، بس في ملحوظة هنا، لما تشالا اتخطف من الرافجرز ده كان سنة 1988، وبعد كده طلعنا 20 سنة قدام، يعني دلوقتي بقينا سنة 2008. الغريب هنا ان احداث فيلم جارديانز اوف ذا جالاكسي بتحصل سنة 2014 زي ما شفنا في فيلم اند جيم، بس ممكن يكون الرد المنطقي ان التوقيت مختلف لان الحاجات دي بتحصل في كون تاني اساسا. المهم بيوصلوا لكوكب كنتراكسيا، وهناك بتحصل اكبر مفاجأة في الحلقة، وهي ظهور ثانوس الماد تايتن ذات نفسه. وبنعرف ان تشالا قدر يقنعه ان في اكتر من طريقه لمساعده الكون، مش انه يمحي نص الكون بس، وهو اقتنع بكلامه وبقى عضو في جماعه الرافجرز. بعد كده تشالا بيقابل دراكس اللي بيطلع شغال في المكان ده، ومش دراكس ذا دستروير اللي عارفينه، لان في الكون ده تشالا انقذ الكوكب بتاع دراكس من رونان، وبكده عيله دراكس لسه عايشه ما ماتوش زي ما عرفنا في الفيلم. بعد كده بنشوف نابيلا اللي شكلها وطبعها مختلف تماما عن الافلام. بنعرف من الحوار اللي بيدور بينها وبين تشالا ان واكاندا اتدمرت بسبب حرب حصلت هناك، ده كله على كلام ياندو. وتقول له انها عايزاه في مهمه انهم يجيبوا نبته اسمها امبرز اوف جينيسيس، ودي بتقدر تخلي اي كوكب بيحتضر يرجع تاني للحياه، ممكن من خلالها ياكلوا كل المجره. وطبعا باين ان ثانوس ورا متضايق من الكلام ده، بس المشكله هنا ان النبته دي موجوده عند واحد بس وهو ذا كوليكتور. بس في فرق كبير بين الافلام والمسلسل، لان هنا مبينينه انه من اخطر المجرمين وصعب جدا التعامل معاه، ولما ثانوس ساب الطريق الاجرامي ده الكوليكتور بقى هو رقم واحد في المجال. وبنعرف من ثانوس ان البلاك اوردر هم اللي كانوا اولاده في الفيلم، هم هيبقوا الحراس بتوع ذا كوليكتور، عشان كده مهمه هتبقى صعبه جدا. المهم بنروح للمكان اللي بيسمى نوير، ونشوف هناك اول فرد من البلاك اوردر وهي بروكسيما ميدنايت، وبقيه اعضاء الرافجرز المفروض هيعملوا تمويه عشان باقي البلاك اوردر يروحوا لهم، ويقدر تشالا وياندو ونابيلا انهم يدخلوا للكوليكتور. وخلال رحلة تشالا وهو بيدور على النبتة بيشوف شوية من ممتلكات ذا كوليكتور زي الكلب اللي ظهر في الفيلم، وده كان تجربة علمية حصلت من الاتحاد السوفيتي انهم يطلعوا الكلب اللي اسمه كوزمو ده للفضاء، والكوليكتور لقاه وحطه في المجموعة بتاعته. وكمان بيظهر واحد من الدارك إلفز زي اللي ظهروا في فيلم ثور ذا دارك وورلد، وكان ظهر برضه في فيلم جارديانز اوف ذا جالاكسي. بعد كده بيقابل اهم واحد في المجموعه وهو هاورد ذا داك اللي ظهر في فيلمين جارديانز اوف ذا جالاكسي، وظهر كمان في الفاينل باتل في فيلم افنجرز اند جيم. وتتشالا بيساله على مكان النبته، فهاورد وهو بيوصف ذكر له ان الكوليكتور عنده فروست جاينتس اللي هم عايشين في يوتنهايم، والكرونانز ده نفس النسل او الشعب التابع لكورج اللي شفناه بدايه من فيلم ثور راجناروك. المهم ان تتشالا بيحرروا علشان يوصلوا للنبته. وفي نقطه هنا ان هاورد بيقول نفس الجمله اللي قالها في فيلم جارديانز اوف ذا جالاكسي فوليوم 2. وكمان بنلاحظ ان الروبوت اللي قدامه شبه واحد من السيليستيلز اللي هنشوفهم في فيلم ايترنالز. المهم بيحصل انذار وبيضطر انه يسيب هاورد. وفي الطريق بنلاحظ تواجد سفن فضائيه شفناها على مدار الام سي يو. نبدا باللي ظهروا في فيلم جاردنز اوف جالاكسي اللي فوق خالص، دي تابعه للجيش بتاع رونان، وبيظهر تحتها واحده تابعه للنوفا كوربس، وبيظهر على الشمال خالص واحده نفس شكل سفينه بيتر كويل اللي اخدها في اخر الفيلم. والسفينه اللي في النص ظهرت في فيلم ثور راجناروك، ودي كانت تابعه للجراند ماستر اللي بالمناسبه يبقى هو والذا كوليكتور اخوات. وبيظهر كمان الكوين جيت بتاعت الافنجرز، واخيرا سفينه الكوانتم ريلم اللي ظهرت في فيلم انت مان اند ذا واسب. بعد كده تشالا بيلاقي سفينة من واكاندا كانت مبعوثة للفضاء عشان لو حد لقاها ويعرف تشالا يقدر يرجعه البيت. من هنا تشالا بيعرف ان ياندو ضحك عليه،
وبنلاقي ان نابل اتقلبت عليهم وتعاونت مع الكوليكتور عشان هو كان عايز يضم تيتشالا للمجموعه بتاعته. وبعد ما بيفوق بيلاقي نفسه محبوس عند الكوليكتور وبيدور حوار بينهم، بس على الناحيه التانيه بتكون نابلا بتحرر بقيه الرافجرز لانها هي دي كانت الخطه من البدايه، وتيتشالا بيقدر يهرب من القفص باستخدام الفايبرينيوم اللي في رقبته. لكن بيقابل الكوليكتور وبيبقى بيستخدم دراع حجريه بيقول انها اخدها من كرونان رغاي. ده ممكن يبقى كورج ذات نفسه، لان زي ما شفنا في الافلام هو كان طالع رغاي جدا ومش بيسكت خالص. وطبعا الكوليكتور هيبدا يتباهى بالاسلحه اللي عنده، وبنشوف انه محتفظ بدرع كابتن امريكا ومطرقه ثور والخنجرين بتوع لوكي وسلسله دكتور سترينج والسكينه بتاعت دراكس وسكينه تانية معموله من الدارك ماتر تابعه للدارك إلز، واخيرا الهيلمت بتاعت هيلا اللي بتخلي ملكها يقدر يستدعي اسلحه من اللاشيء، وبتعمل سيوف اسمها نيكرو سوردز. الاسم ده مرتبط بنوعين سيوف في الكوميكس، اول نوع اسمه نايت سورد وده اللي هيلا بتستخدمه، والنوع التاني اسمه اول بلاك وده عمله كائن قديم جدا اسمه نال، وهو اللي صنع كائنات السيمبيوتس في عالم مارفل. والسلاح ده كان استخدمه قبل كده شرير اسمه جور، وده اللي هيظهر في فيلم ثور لاف اند ثاندر، وكنا عملنا عنه فيديو قبل كده شرح قصته من الكوميكس، لو عايز تشوفه هيظهر لك في الاي دلوقتي. المهم بنكمل لهروب ثانوس والرافجرز من المكان بسبب هجوم البلاك اوردر عليهم، وبنلاقي ثانوس بيقف لهم وبيحصل فايت بينه وبين كالوبسيديان بيفكرني بالفايت اللي حصل بينه وبين هالك على السفينه في بدايه فيلم انفينيتي وور. وكمان ثانوس بيصد ضربه من مطرقه كالوبسيديان نفس اللي حصل مع سبايدر مان في انفينيتي وور. وكمان في ملحوظه هنا لما بروكسيما ضربت ثانوس نفس الصوت اللي خرج منه هو بالظبط سمعناه في فيلم انفينيتي وور. المهم نابيلا بتنقذه وبيهربوا في السفينه، وعلى الناحيه الثانيه كويل بيتعاون مع ياندو وبيعملوا خطه اسمها ستيكي فينجرز بتفكرني بخطه جيت هيلب بتاعت ثور ولوكي. واللي بيحصل انهم بيقدروا ياخدوا جهاز التحكم من الكوليكتور ويدخلوه في قفص، وبيدوا الجهاز لكارينا الخادمه بتاعته والكل بيتقلب عليه. وبيظهر من الناس اللي كانوا في المجموعه عنده سكرولز وفروست جاينتس ودارك إلفز زي ما شفنا قبل كده. بعد كده الرافجرز كلهم بيرجعوا على كوكب الارض، وتتشالا بيقابل اهله، وبيجي مشهد على بيتر كويل شغال في مطعم اسمه دي كيو، وبيبقى قدامه ابوه ايجو فيلن فيلم جاردنز في جالاكسي فوليوم 2، والمطعم ده كان ظهر برضه في الفيلم قبل كده. وكده تكون خلصت الحلقة. عايز اعرفك بس على الاختلافات اللي حصلت في الفويس اوفر اكتورز، هم نفس الفكرة، كل الممثلين بتوع الافلام هم اللي عملوا الاصوات ما عدا شخصية دراكس ما عملهاش الممثل ديف باتيستا، للاسف ما لقيتش معلومات عن مين اللي قام بالدور. وبيتر كويل ما عملهوش الممثل كريس برات لكن عمله براين تي ديلينا. واخيرا ابن ثانوس كورفز جليف عمله فريد تاتاشوري. وبكده اكون خلصت كل كلامي عن الحلقة، واشوفكم الحلقة الجاية. سلام.